صباح الخير البنات، عسلامة، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله انا حنديروا وصفه بالحوت، واللي مالفين يشوفوا لي فيديو تاعي ويتبعوني على بالهم بلي شاك ويكاند سواء فوندردي ولا سامدي ندير حوت. وشنو دي فوا ما نفيلميش. هيا بسم الله ندخلوا الكوزينه. عندي دي غومباس كيما راكم تشوفوا، كبار يشهوا، فخاش بيان سور ماشي كونجلي. انا شللتهم وحطيتهم يقطروا، دوك نحطهم في فريجيدير. بيان سور اون لي لاس با سور لو بلون ترافير سورتو نهار السخانه. على بالكم لي برودوي فري هادو، سوا البولي ولا لا فيوند ولا لو بواسون، ميم لي برودوي ليتي نحطهم في فريجيدير او مومون دون افوار بوزوان نجبدوهم با افون. دوك جوست نوريلكم واش عندي خضره و جو في لي ميتر فري. دونك انايا عندي حبيبه خيار، عندي شويه قرعه وشويه زروديه، وعندي هاد الحبيبات تاع الفلفل. بعتوهم لنا دي زامي تاع الجاردان ديالهم دايوغ. كتر خيرهم، يعطيهم الصحه وربي يبارك لهم في رزقهم ان شاء الله. مكرفسين شويه بصح البنه والله غير حلوين كيما عليهم. اي كومبري طوماطيش درت بهم تكتوكه جات كي العسل. زيد عندي هاد لو باكي تاع لو غينوا هذا اللي حنحلو قدامكم. سي لا بروميير فوا شريت هاد لا مارك، جامي شريتها، ربي يستر ان شاء الله برك في ثيابو. مالفا نشري انا ديمبورطاسيون، على بالكم لا كاليتي يا غيان ادير. هذا جو في ليسيي ونشوف الا عجبني نولي نشري منه، سينو ما نزيدش نعاود. اي بي سي تو. مكتوب فوق لو باكي ناتورالمون نوار، سادير سون كولورون، ماشي كيما اللي مالفا نشريه à l'encre de sèche. Quoique même l'encre de sèche c'est quelque chose de naturel. Donc هذا سي كيما يقولوا صنع بلادي تاع الجزائر. لو سول بتي سوسي سي كو ما كاش لو مود دومبلوا، ما كتبوش كيفاش نطيبو. دونك انا دوك نشلو 2 3 فوا ونشوف. رفدت زوج كيسان، شللتهم 2 ولا 3 فوا، خرج كومام الماء كولوري نوار شويه. زدت حطيته في هاد لا مارميت نخليه يتشمخ شويه باسكو انا خايفه طيابو، ومن بعد نشوف. دوك نروحوا لي ليغوم تاعنا نقطعوهم اون بتي دي. انا حابه نديرهم دي بتي بو برك صغار، ما يكونوش كبار بزاف باسكو انا حنخلطهم مع داك الرز. دونك نبدا بلي ليغوم هما الاولين. نحطهم في مقله. كنت حطيت فيها شويه زيت زيتون. صدر لي ليغوم هادو هما الاولين باش نزيد لهم الرز يطيب معاهم. لهنا كنت نسيت، بديت نهضر لكم على لي غومباس ونسيت هاد لا طرونش دو بواسون. هادي راني حنقليها. دونك انا دوك نحطها دون زين اسيت، نغلفها ببابي ترانسبارون ونحطها فريجيدير مع لي غومباس حتى نجي نستعملهم. فوالا لهنا جبت مقله حطيت فيها شويه زيت زيتون، ونبدا نحط لي ليغوم تاعي. نحط زروديه هي الاولى باسكو تاخد بلوس دو طون باش طيب، ومن بعد نزيد لها القرعه توجور اون بتي دي هكذاك اون بتي مورسو. فوالا دونك كيما قلت لكم نبداو بزروديه هي الاولانيه. نقعد نقليو فيها ونعسو ان ميم طون، ونكملو نقطعو كامل لي ليغوم ديالنا. ماشي حاجه كبيره تفاصون، انا سي جوست باش بور دوني دو غو لهداك الرز. ان ميم طون نوت بلا يجي بيان ريش. فوالا نكمل نقطع القرعه. نزيد نحطها تقلى شويه مع ديك الزروديه، وكنت قطعت هذاك الفلفل. لو طون تزيد القرعه طيب شويه، نرمي لها الفلفل والا فا باش ندير لا طوماط باش ما تحرحرش بزاف مع لي ليغوم، تقعد شويه شاده روحها. لهنا جبت لي غومباس ديالي، حطيت اون بتيت مارميت فيها شويه ما، ونحط فيه لي كاراباس ولي تيت تاع لي غومباس ديالي بوغ افوار ان بويون باش بلو تار جو في مويي افيك هذاك لو ري ديالنا. ما نديروش بالماء هكذاك وحده، يجينا الرز ديالنا بنين. فوالا دونك نقي ونحط في هذاك الماء، نخلي برك لو ديرني انو اللي فيه لاكو باش بعد كي نكونوا ناكلو تبان الحبه تاع لا غومباس. فوالا هاليك لا تيت نسيو نحو هذاك البوزلوف ولي زانو تاعنا نبداو نحو بالعقل بلا ما نخسروا الحبه تاع لا غومباس ديالنا. و اون في اتونسيون انلفي هذاك لو بوايو بيان سور باسكو كون نخلوه يفا نو دوني ان غو امير للرز ديالنا ولا فاش حنحطوا لي غومباس ديالنا.
فوالا دوك تشوفوا كيفاش نحي لو بوايو هنايا. بيان سور راني نهضر مع لي ديبيوتونت، دونك هاوليك هاد لو بوايو يفو فيغ اتونسيون، يفو لونلفي. دوك انا نكمل نقي كالكو زون ونحطهم مع الروز يطيبوا جوست بور بارفومي نوتر ري ويجينا بلو بون. كيما قلت لكم هادو يفون سيرفير افير هذاك لو بويون، البنه تاعهم كامل تجينا في الرز، ما يجيناش الرز هكذاك لو غو فاد ولا مالغري درنا لي ليغوم. فوالا هامليك الحبات انا كيفاش ندير لهم. كيما قلت لكم نخلو هذيك لاكو، نزيد نوريكم اون اوت فوا كومون انلفي لو بوايو هذاك. في اون ليجر انسيزيون، il faut faire attention avec le couteau sinon كون نروحو بلوس اون بروفوندور نفتقو هذاك المصران هذاك. فوالا هذه هي حبه بحبه حتى نكملو هذاك بيان سور يفو الجوتي. وكي نكملوهم كامل نزيدو لهم وريقه رندو شويه زعتره، نحطو هذيك لا مارميت تاعنا فوق النار. او ميم طون راني نكمل نطيب في هذوك لي ليغوم ديالي. حطيت دوكا لا طوماطون ديرنيي كيما قلت لكم باش ما طيبليش بزاف. نكمل نقي واش بقالي اي جو باس اوت شوز. لي ليغوم ديالي شوفوا لي كولور شحال شابين. نجيب دوكا انا الرز ديالي هذاك اللي كان يتشمخ، نقطرو بيان من الماء ونحطو فوق لي ليغوم. او ميم طون نجيب لي زيبيس، شويه كمون، الحوت يحب الكمون، شويه فلفل الكحل، نزيدو شويه ملح. انا ما درتش كومبليتوم الملح، هذا وين راني حندير. وبيان سور دو جينجومبر نديرو شويه تاني، سا دون ان بون غو، ونخلطو ونخلوها ان بتي مومون سور لو فو. لهنا انايا جبت هذيك لا طرونش دو بواسون ديالي، نحيلها هذوك لي كو زياده هذوك باش نرميهم مع الروز يطيبوا، سا دون تاني ان بون غو. نقطعهم هكذا اون بتي بو، ما خليهمش كبار وباش يطيبوا بلو فاسيلمون. فوالا نحطهم مع داك الروز، ونزيد نحط لي غومباس تاعي بعد ما نقيتهم وزدت شللتهم، ونزيد نخليهم يتقلاو. وهذيك لا طرونش دو بواسون ندير لها الملح، فلفل الكحل وشويه كمون دي دو كوتي، ودوك نرمدها في شويه فارينه باش نقليها. هذا ما كان تري فاسيل، ما كاش بزاف تكسر الراس. هامليك لهنايا هادوك لي غومباس و لي ليغوم هذا وين راني حنمرقهم بهذاك لو بويون اللي خدمناه. نعمر بيان. انا كم قلت لكم الرز هذا جامي خدمته، دونك ما على باليش اسكو يشرب بزاف ولا لا. عمرت تما غطيت كل حاجه، ولا خص دو ليكيد نزيد. انا مازال عندي لو بويون هاوليك. فوالا خليها بتي فو تشرب وطيب بعقلها باش ما تزربش تنشف. و جو باس ا اوتر شوز. فوالا لهنا جبت مقله واحده اخرى، قطعت شويه معدنوس وجي غابي شويه توم، ولا هنا حطيت وريقه رند في هذاك الرز بو افوار انكور بلوس دو غو. اي جو راني نخدم منا ومنا. فوالا قلت لكم هذاك المعدنوس جي غابي شويه توم، زدت له قيس زوج مغرفات زيت زيتون بور فيغ سوتي هذوك لي غومباس اللي قعدوا لنا. لهنايا كنت غطيت هذاك الرز باش كيما قلت لكم يطيب بعقلو، مانيش حابه ينشف لي كومبليتوم. وهذيك لا طرونش دو بواسون رمتها في شويه رميله شويه فارينه. وجي بريباري لي زاسييت تاعي اللي نسحقهم بور دريسي مون بلا. راكم تشوفوا هكا لا غوند اسيت هذيك قطعت حبيبه قارص اون كارتيer باش نحط فيها لا طرونش دو بواسون اي لي غومباس. وهذاك لو بتي بول نوار نحط فيه الروز اي جو في لونفيرسي بور شاك بيرسون. فوالا. ولا هنا يعني نقلي كيما راكم تشوفوا في هذيك لو بواسون، ولي غومباس ديالي راني صوتي فيهم. الرز طاب سي بون، طفيت عليه. دوماج لي كولور تاع هذوك لي ليغوم كاع راحوا، زون ديسبارو. لا بروشين فوا انايا نطيب هذوك لي ليغوم كيما شفتوني درتهم، ونطيب الرز وحده والافا باش نخلط باش لي كولور كامل يقعدوا، و سي بلو جولي افوار يا مونجي سورتو. فوالا نكمل هكذايا حتى نورمالمون خلاص سي بون. جي تو فيني كلش يكون سخون. جو كومونس ادريسي مي زاسييت، ودوك تشوفوا كيفاش راني حنحطهم. فوالا هاوليك الشكل النهائي تاع الفطور ديالي. كيما قلت لكم حطيت لو بواسون دون اون سيل اسييت، و جلي غارني ب
القارص وحطيت مام شويه خيار شويه طوماطيش او ليو دو فيغ اون اسيت تاع لا سالاد ابار. ولا هنايا هاوليك الرز ديالي كيما قلت لكم دوماج لي كولور راحو لي غارني بهذوك لي برونش تاع المعدنوس وهذيك لي بلوشور تاع الخيار وهادو كلكو فروي كوم ديسير بيان سور. فوالا ان شاء الله الوصفه ديالي تاع اليوم عجبتكم وعجبتكم سورتو طريقه التحضير والروز هذا انا بور موا كيما قلت لكم سي لا بروميير فوا نخدمو. لا بروشين فوا جو فري بلوز اتونسيون. ولا عجبتكم لا فيديو ديروا لي لايك ديروا كومونتير بارطاجيو لا فيديو مع احبابكم وصحابكم وما بقى لي غير نقول لكم مع السلامه.